اخوان اللهم بارك، بيضة ديال الفروج. تيقولوا ديال الفروج هي راه ديال الدجاجة الاخوان، فهمتي؟ ما عرفناش واش ديال الدجاجه ولا لا ديال لا لا الفروج. ديال الدجاجة هادي، تقدر تلوحها على التومة، تقدر تلوحها حتى الدجاجة. ما فيها لا مح لا والو. تتلوحها انت عادية، فهمتي؟ تخرج بيضة خاوية، بيضة ديال السمان مقارنة معاها، فهمتي؟ فرق كبير بين، ملي حط لي شي بيضة ديال الدجاج غضركم بجوج. اللهم بارك. لا عنده شي فكرة يقول لنا اش كاين الاخوان، حتى واحد ما تيحضر لهاد البيضة ملي تتبيض باش يعرفها ديال من. داكشي علاش تيبقى يقول لك لا ديال الفروج كذا حيت صغيرة. هذا ما كان الاخوان، اللي عنده شي معلومة يفيدنا.